بعد إعلان الحكم صافرة نهاية match finale رابطة الأبطال الإفريقية، وين استضاف الترجي الرياضي التونسي الأهلي المصري. الماتش اللي شفنا فيه تيفو إبداعي من ال Curva Sud، مساندة لإخواتنا في غزة ونصرة للقضية الفلسطينية. إن شاء الله ربي يكون معاهم وإن شاء الله منصورين. كابتن الترجي وحارس مرماه معز بن شريفية يتوجه لجماهير الفريق ويقوم بتوديعهم وسط تصفيق كبير من الحاضرين في ملعب رادس. هل يكون ماتش الأهلي آخر ظهور لصاحب 33 عام بألوان الترجي؟ أكثر من 14 سنة في صفوف أكابر فريق العاصمة المعز بن شريفية، وين كان الاكتشاف الحقيقي متاعه الانطلاقة الفعلية في finale 2010 أمام نادي مازيمبي. أكثر من 380 مباراة رسمية في رصيد الحارس، كمل منهم 206 بشباك نظيف. مع الفريق العاصمي تمكن الحارس الدولي من تحقيق 19 لقب، 10 بطولة تونس، 2 كأس تونس، 3 super coupe، لقب بطولة عربية، والأهم في المسيرة هو 3 ألقاب Champions League في 2011، 2018 و2019. مع المنتخب الوطني معز بن شريفية لعب 21 ماتش، كانت عنده مشاركات في الكؤوس الإفريقية ومشاركة في كأس العالم في روسيا 2018. معز بن شريفية لعب دور كبير في الترجي الرياضي، سواء في حراسة العارين أو في قيادة تأطير الشبان من بنك البدلاء. ويبقى السؤال الأهم، زعما وين باش تكون الوجهة الجديدة لبن شريفية؟